أحيانا حلمنا حتى ولو كان بسيط ممكن يتحول لكابوس مرعب. أنا مي، عندي 31 سنة، عايشة مع أسرتي في حي بسيط. من صغري وأنا متعودة على الكفاح، كنت بتعلم وفي نفس الوقت بساعد أمي في الخياطة لحد ما خدت منها الصنعة وبقيت خياطة شاطرة قوي. جمعتني قصة حب جميلة مع جارنا علي اللي ظروفه كانت تشبه ظروفي بالظبط. هو كمان من أسرة بسيطة ومكافح، متعلم تعليم متوسط وكان شغال نجار. كان حلمنا يجمعنا بيت صغير، لكن تكلفة الجواز كانت أعلى من قدراته المادية، وفترة خطوبتنا طولت قوي. احنا مخطوبين من 8 سنين، وفي يوم لقيت علي بيقولي: يا مي، انا عارف انك تعبتي معايا قوي، والفلوس اللي معانا بصراحة ما تكملش حتى شوية عفش. ولا يهمك يا علي، فاكر لما ربنا عوضنا عن صبرنا في موضوع الشقة وقدرنا نأجر شقة بإيجار صغير، وإن شاء الله ربنا هيكرمنا ونقدر نجيب العفش كمان. حبنا هو الأساس يا علي. حبيبتي يا مي، بس احنا لازم برضو ندور على حل. ايه رأيك يا مي نروح سوق الامام؟ انت يا مي تستاهلي احسن عفش لانك احلى واطيب عروسة. بس هنعمل ايه؟ للاسف مضطرين نشتري العفش المستعمل. وانا يا بنت الناس اول ما ربنا هيكرمني هشتري لك الجديد كله. أنا هكون دايما معاك يا علي، ربنا يجمعنا على خير، ويلا بينا على سوق الإمام. وفعلا تاني يوم على طول رحت أنا وعلي سوق الإمام. والسوق ده بيبيع كل حاجة خاصة بالبيت، حتى أدوات المطبخ. هي حاجات قديمة بس ممكن تتصلح ونستخدمها كأنها جديدة. وأول ما دخلت السوق قلت لعلي بقلق: علي، السوق هنا غريب قوي، كل حاجة فيه شكلها مهجور كأنها من زمان قوي. بس علي طمني وقال لي: ما تخافيش يا مي، دي حاجات قديمة بس، وانا بصنعتي هحولك القديم ده لجديد، واحسن كمان من الجديد. علي، شوف كده الكرسي ده، شكله قديم بس خشبه قوي، وانت طبعا هتقدر تصلحه. طبعا، ده شغلي. وايه رأيك بقى في الترابيزة الصغيرة دي؟ شكلها يليق قوي على بيتنا. واليوم ده قدرنا نشتري كل اللي كان نفسنا فيه، وطبعا بالتفاوض مع البياعين. والحمد لله قطعنا مشوار طويل ناحية تحقيق هدفنا. وبعد شهر بس قدر علي يصلح العفش وخلاه كأنه جديد، وأنا قدرت أخيط الستاير والمفارش، وبكده بيت أحلامنا بقى جاهز. ويوم زفافنا علي قال لي: الحمد لله يا مي، ربنا كرمنا وخلانا نقدر نبني بيتنا بمجهودنا وحبنا. حبيبي يا علي، أي مكان معاك هيكون جنة. وتاني يوم الصبح سمعت في أوضة نومي صوت كأن حد بيخبط على الحيطة، وعلي كمان سمع الصوت معايا، بس وقتها قال لي: ده يمكن صوت الجيران، البيت قديم والأصوات فيه بتتنقل بسهولة. قلت في نفسي صح، علي عنده حق. وفي نفس اليوم ده بالليل سمعت صوت مكتوم جاي من الدولاب بيقول: ساعدني، أنا هنا. حسيت بخوف بس قررت أفتح الدولاب رغم إني عارفة إنه دولاب فاضي مش حاطة فيه أي حاجة. فتحته لقيت فيه آثار خربشة. استغربت وقلت يمكن علي نسى يصلحه من جوه. محطتش في بالي، حتى نسيت أسأله عن تصليح الدولاب من جوه. وتاني يوم بالليل أنا وعلي كنا نايمين، بس علي سمع صوت طالع من الصالة كأن في حاجة بتتهز. راح عشان يشوف الصوت مصدره ايه، لقى الكرسي الهزاز بيتحرك، وأول ما قرب منه بطل يتحرك ووقف. علي حس بقلق بس مرضاش يقولي، لأني وقتها أنا كنت نايمة وما حسيتش. وفي مرة أنا وعلي كنا قاعدين مع بعض نتفرج على التلفزيون، سمعنا صوت التليفون الأرضي اللي اشتريناه من سوق الإمام، كان بيرن بشكل متواصل. علي قام ورد وقال: مين؟ مين اللي بيتكلم؟ الصوت ده رد عليه وقال له: أنا جاي، افتح الباب. وفعلا سمعنا صوت خبط جامد قوي على الباب، وراح علي يفتح بس ملقاش حد، بس لقى ورقة مكتوب عليها: أنا هنا معاكم. ومرة وأنا نايمة صحيت على صوت خربشة جاية من تحت السرير. قلت يمكن ده فار، خفت جدا لأني بخاف من الفئران. بصيت جنبي ملقتش علي، جيت أبص تحت السرير عشان أتأكد،
سمعت صوت بيقول لي ليه بتبصي؟ اللي هتشوفيه مش هيعجبك. ولقيت ايد شحبة طالعة من تحت السرير. صرخت بأعلى صوتي وقلت علي. لقيت علي بيقول لي اصحي يا مي، اصحي. انت شفتي كابوس ولا ايه؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طمني يا حبيبتي، انا جنبك. وبعد ما حكيت لعلي اللي شفته في الكابوس، حسيت ان وش علي ظهر عليه القلق وقال لي مش عارف يا مي ايه اللي بيحصل بالظبط معانا. احنا من ساعة ما اتجوزنا وعشنا في البيت هنا، واحنا حاجات غريبة بتحصل معانا. انا كمان في حاجات غريبة بتحصل معايا، بس مش برضه اقولك عشان ما تقلقيش ولا تخافي. هنعمل ايه يا علي؟ لو طلعت الشقة دي فيها حاجة برضه مش هنقدر نسيبها. ده احنا مصدقنا قدرنا نأجرها ونجيب عفش. ليه أول ما خلاص حققنا حلمنا بيحصل معانا كل ده؟ وفعلا عشت أنا وعلي في الشقة رغم خوفنا، عشان مفيش في إيدينا أي حيلة. وبقيت عايشة بخاف حتى من اللحظة اللي علي بينزل فيها الشغل. وبقيت أحاول في الوقت ده أنزل عند أمي لحد ما جوزي يرجع. وبقيت بخاف كمان من الليل. وفي يوم بالليل كان علي اتأخر في شغله. قلت أشغل أنا وقتي بترتيب البيت، ولسه بفتح نور الأوضة لقيت شبح شكله مرعب قاعد على السرير ولابس هدوم قديمة ومحروقة. ولقيته بيقول لي أنا صاحب السرير ده وانتي أخدتي مكاني. وبعدين اختفى. وفي اللحظة دي رجع علي واترمت في حضنه وقلت له لا خلاص يا علي، أنا مش هقدر أعيش هنا، أنا هموت يا علي. اهدي يا مي، انا السبب. المفروض ما كنتش اتأخرت عليكي، بجد انا اسف. بس احنا لازم نعرف المشكلة في ايه. هل الارواح دي موجودة في الشقة ولا موجودة في العفش؟ وهتفرق في إيه يا علي؟ لو المشكلة في الشقة يا مي هتبقى المشكلة صغيرة لأنها شقة إيجار. لكن لو طلعت المشكلة في العفش هتكون فعلا المشكلة كبيرة. لأن يا مي كل عفشنا اللي دفعنا فيه تحويشة العمر لو يعني طلع هو اللي مسكون بالأرواح، هيبقى خسرنا تمنه وكمان خسرنا فلوس تصليحه. كده احنا رجعنا لنقطة الصفر. بس يا علي هنعرف منين المشكلة فين؟ في العفش ولا في الشقة؟ تحب نسيب الشقة وندور على شقة تانية إيجارها مناسب؟ لا يا مي، لو تفكري وتجمعي كل المواقف المرعبة اللي حصلت معانا هتفهمي كويس إن المشكلة في العفش. وعشان نتأكد أكتر أنا لازم أروح سوق الإمام وأسأل التاجر اللي باع لنا العفش ده، هو العفش ده جايبه منين وكان إيه أصله. راح علي سوق الإمام وأنا رحت معاه عشان نواجه التاجر اللي باع لنا العفش. وعلي قال له بعصبية إيه حكاية العفش اللي أنت بعته لنا ده؟ البيت قلب علينا جحيم. ما أنا كنت قايل لكم إن العفش ده العيلة كبيرة. العيلة دي ماتت بطريقة بشعة. هحكي لكم قصتهم. من زمان قوي كانت عيلة غنية جدا عايشة في قصر كبير اسمها عيلة رفاعي. كان القصر مليان عفش فاخر، وكانت كل الأسرة الأب والأم والابن والابنة عايشين في سعادة. مفيش حاجة تعبهم في الحياة غير إن عندهم ابن كان عقله خفيف شوية، وهم بدل ما يعالجوه رفضوا إن صورتهم تتشوه قدام الناس والناس تقول إن عندهم ابن مجنون. وفضلوا حابسينه في أوضة سنين وسنين من صغره لحد ما كبر وكبر معاه شعور الانتقام. وفي يوم الخدامة بعد ما حطيت له الأكل نسيت تقفل عليه الباب بالمفتاح، وهو دخل المطبخ ومسك النار وفضل يولع في ستارة وكرسي، والقصر أكلته النار وكلهم ماتوا وأرواحهم فضلت محبوسة في عفش القصر. وبعد الحريقة دي نقلوا العفش المتبقي في القصر لسوق الإمام عشان يتباع بأسعار قليلة. وانتم بقى جيتم واشتريتم عفش من القصر ده. حرام عليك، وليه بعت لنا الحاجات دي؟ دمرت حياتنا. انا مش قلت لك يا استاذ علي ان العفش ده حصلت فيه حاجات مش ولا بد وانت بتشتريه؟ أنا قلقت وقتها من كلامك، لكن ما حطيتش في بالي. قلت أنت يمكن بتخوفنا عشان مش عايز تبيع العفش. وبعد ما عرفنا وفهمنا ان الارواح مصدرها العفش، لكنها كمان انتقلت للبيت. كل واحد مننا رجع بيت اهله لاننا ما قدرناش نستحمل اللي بيحصل معانا فيه. وفهمنا كويس قوي ان لكل شيء قديم قصة مستخبية جواه. ممكن تكون القصة دي عادية
نقدر نتعايش معاها، لكن ممكن تكون قصة مرعبة تقلب حياتك لكابوس. ونصيحتي ليكم، اوعوا تشتروا حاجة قديمة غير لما تعرفوا قصتها.